داكشي اللي بغيت ليه راني وصلت ليه. تاجي وسيرو نسيتها. الله شي الهبال الخواطر، شي ضرب لي على الدري الشينوا صح. عرفتي هاد الفريد هذا؟ عرفت مسكين مالو ولا بحال هكا. داروا لي تشوكال مسكين، شافوا الدري بوزي وكذا، ودري في شكل مقبول اصاحبي كيشعاون مع الدراوش هو كذا. مشهور اصاحبي. العين ديال البشر. اش كنقول لك الخوادري، نخويو هاد البلاد، نخويو المغرب ماشي ديالنا، الحساد والحقاد. لا الرجال، راه كاينين الرجال وكاين قلال اصاحبي. ما في عين موالو علاش داروا ليه بحال هكا؟ هو في شكل ودريويش اصاحبي، وما كيديرش شي فيديوهات زعما اللي خايبين ولا فهمتي، كيدير فيديوهات نقيين وكينصح بنادم وكينصح ولاد الشعب ويقول لهم اش ديروا واش ديروا. داروا ليه مسكين هو هاد الحالة. ما plan ما والو اصاحبي. هاد البلاد هادي يا صاحبي اخويا، الله يعطينا منا التيقار وصافي اخوك، وما كانوش والدينا ان شاء الله ما نبقى نضرب نهار في هاد البلاد اخويا. حتى بنادم كيحسدك ما عندك والو اصاحبي، بنادم كيحسدك ما عندك والو حاسدك اصاحبي. علاش غيديروا ليه هو بحال هكا دابا؟ علاش؟ الدري في شكل اصاحبي بخير وغادي نبوزي وكيدير شي لعيبة نقية اصاحبي. الدري في شكل اصاحبي راه ما غيحملوش الخوادري. كون شي ميكروب وكان شي دري ميكروب وكذا غيقيلو. الدري زوين تبارك الله. العين بوحدها راه مقوده، ما كيقولوش اللهم بارك كذا والحساد. ما بقات لا شي على والو الخوادري. اش هادشي كيبان لي شي نهار دير لي شي plan. تمنيت الخوادري كندوي معاك علاش ما بقاش كيعجبني. سير اخويا كنخاف من الله انا. تمالك انا ديما كنتاذى وما ناديش انا ملاصه مريض ولا مالك. سير نعرف الشيطان اصاحبي، سير نعرف الشيطان خويا. تنقول واحد الكلمة، شي ملي قلتي هاد الكلمة هادي تشافوا. سير بحالك اخويا، من نهار عرفناكم وحنا كنتآداو ولا بالسيف الدري داروا لي آداو في صح. شو راه message لينا بشار كاع ما نبقى نشيق فينا، نريح راسي عندي الرباح. السبع رانيش بوحدو، الضبوعه راه كيبقاو خالية. انس يا صاحبي، ويلي ويلي انس مزيان الله يحفظهم بخير. واش كدير السيكشن؟ كنتي غابر اصاحبي. خويا مع الوقت كانوا عندي شي اغراض ضرورية ومؤكده مشيت قضيتها. اش من اغراض ولا اغراض عندك؟ تتقات اغراض؟ ايش اغراض؟ واحد ال plan. علاش هاد ال plan؟ صافي سعيد تيجي الوقت وتعرف. ونحن وحدين اخرين دابا راني راك عارفني انا ما كنخزنش عليك. راه انا خوك انا صاحبي، عمري قديتك. اش خويا تعطنا ما غتبعني لا بالعين لا والو. باش غنتبعك بالعين؟ انت عمرك تبعتيني باش غنتبعك انا بالعين؟ اخويا راه خديت ال permis. خديت ال permis شنو؟ والله الا خديت. كنت كدير ال permis دغيا شدي ال permis. وراه ما قلتهاش لك، راه كون قلتها لك راه غتعرف امتى غندوز وكذا. ربما تبعني بالعين وصح ساقط. وانا كنخزن عليك حتى كتخزن عليا. والله الا هذا ال permis، والله الا permis بالله. هادشي كاع دوزتي كاملين. ديولي هادشي كاع دوزتو كاملين. وليتي والو من الناس الوالين. قول لي مبروك اخويا. الله يبارك فيك اخويا، سير مبروك. راه باقي دابا غنمشي عندي واحد ال plan اخر غنقضيه. واحد البغاش تهون نقولوا لك عاوتاني. انا قول لي لخوك ما كاين صاحبي عمي غنمشي نشوفك اخوك كاين. انت دابا ملي قلتي permis قلت لك شي حاجة. غدا غادي عندي plan باغي نمشي نصاوب واحد الوريقات واحد ال passeport. كاين واحد الكاوريه غنطي نطلع عندها فهمتيني. فين غادي؟ برا. اودي سعيد هادشي اللي قلتو للكاميرا ما نقولوش شي واحد. لا كان شي واحد شي وليت انا مع الدين. تا نشوف لك، تا شفت راسي انا نشوف راسي بعدا كاين وغنشوف لك تا صافي. الله يحفظك هادشي واخا تكون شافها عندها 100 عام كاع ماشي مشكل. ماشي مشكل والله حتى ناخذها معنا صافي. غنمشي انا ديك الساعة ونصوب صافي. ماشي مشكل. سير الله يحفظك. ولا مشيتي شي قلز ليا. شنو هو واش قلتي؟ هذا هو مع راسي اخويا. سمعتك قلتي لا راه داوي شوية راسي كيضرني كنبدا ما كنعرفش كنبقى مع راسي كنبدا نهتز. راسي انا ولا فيا بعد كضرب فيا ديك الشمس كتدخل ليا المخ. كيبان لي واقيلا نقول لك الصراحة. لا اخويا كيبان لي حنا غادي يولي الحسد بيناتنا. حنا خوت، حنا خوت ودي ويلي حنا خوت. انا راه ديالك انت ما عمرك كبرتيني شي حاجة ولا عمرك كبرتك شي حاجة. اسمعني اخويا سعيد هاني شي ديالك اخويا شي ديالك راه ديالي. لا ما عندناش مشكل وهذاك الشيء اللي كنحقق انا في حياتي عادي راه ماشي مشكل. الله حتى انا نبغي لك الخير اخويا. حنا المجمع فيها. ماشي مفرقع. Pizza mota, dola peta, dola meta. فافا فافا فافيع فايفيع. يعني الدم اخويا مغاير وحق الرب. مال طالع دابا عندك الكيران طبوبين. اخويا مال بعض شو شحال ندوز انا وياه، وشو شحال راك عارف انت داخل انا وياه. خوك تمشي عندهم، تدخل عندك تاكل طعام وياكل انا طعام. وياه ونشربوا. عرفتي اش قال لك؟ قال لك انا غندير ليه التوكل. انت هو بغيت توكليه. قال لك انا غندير ليه هو التوكل. ما علاش ما دير ليه التوكل؟ ما عرفت السي داوين في موضوع، قال لك انت خاصك انت دير مولي بالك، دير مو التوكل انت ما كاش فيه. عاود حنا كنخافوا من الله. oui بحال بالك كيجي زعما دير لي التوكل، مال تبادر، شكون هو تبادر؟ نوكلو. قلت ليه طالما علاش كيدير لك يصنعنا في الصوارق هناك حتى النص في فلسطين، انت الا كمريت انت. حتى لا اخويا حنا كنخافوا من الله اخويا، واصلا هو دوز انا وياه وكبرنا من الصغر وما نقدش ندير ليه هادشي، واصلا حنا كنخافوا من الله اخويا. سير اخويا صافي، سير كلشي نجدت الواحد وتشوك راه امك. جبتي؟ راه هضره مع راسي انا راه. ناس هو والله يساوي. كيكب عليه الماء طيب هذاك ولا شنو؟ ترى بحال كيبان تفراش. الله يسلمك. ديالو صاحبي دري زوين صاحبي، مشي لهاد الشيء مشكل هاد البلاد هذا هو شكل حلمو ولا شنو، شكل الدراري الزوينين كذا. خونا تا هو اللي ياك وليد مع امك تيبان لك الخير. المهم داكشي اللي بغيت ليه راني وصلت ليه. واش الغرض صافي تقضى؟ وانت صاحبي يلاه جينا سلمنا عليك الصباح، هذا الغرض تقضى. والك ولا الصباح سيدي مابقاش. ياك ما بقيتي كتحلم بال plan؟ لا انا اللي قلت لك اللعيبة اللي كانت كشي شي. ما عرفت اخويا. صافي قررتي دابا صافي. عندي واحد ال plan صافي غير عليا هذا الموضوع، بوحدو هذاك بال secret، ما باغي نقولو حتى شي واحد تنغفلهم. والله تنغفلهم ويشوفوا الاخر وبغي نوصل وبغي ندير بزاف ديال الحوايج. والله تنمرة صراحة. امال بغينا تخزن عليا. حيد حيد نسى عليا. قول لي اصاحبي مالك اصاحبي. نسى عليا دابا رانا ندكو شوية شحال فينا. تماك شك ملقلق. تشق لي هذوك الشيء فين بحال تقول لك اللي كيصوموا ما كاين بحال بزاف مالك اصاحبي. انت شو هذاك خونا عرفتي من قبيل اصاحبي وكيدور على ديك الدار ليه كيبان لي بحال قانينك اللعيبة. الشي ولا مشي؟ ترى خونا مدير تما خليه تما راه مدبق ما مالو. عيط عليا البشر راك تشرب غتشرب. سير البشر خليه يغرق. البشر ما كيبغيوش الخير. والله ما يبغيو الخير، خدي مع البشر، خدي من البنادم يديروا لك شي لعيبة. انا ما تقولش بنادم راني غادي الله سير راك عارف اودي انا تخلي شوية وانت دم لقلق هذا مسخوط لقيتي معاه. تا هذا بابي هذا شو حار شوية. لا هو في واحد المذاق ملي كتسخن واحد شوية هذيك البلوليه. البلوليه كتعطيك الرضوعيه في الاخر كتولي رضوعيه. انا نمشي للدار ندوش. سير شوية هما تنسانيش. يلاه شكرا. سير. لا حنا خوت. شوف انا كنشري لك الحوايج وكنعطيك فلوس. خوت ودي عمرنا خليك شي حاجة. ديما كتعامل معاك. نخليك ديما معايا انا وما عمر ندوز خويا. وانت ما كبرتيش فيا عصير وانا انا ما كبرتش فيك حوايج. ما شحال ندير 4 دراهم. الله يعاونك. يلاه نشوف خويا انس. الا مشيتي شي قلز ليا الحق وسير. يلاه امك اللي مشيتي بالله مشيتو تخلينا حنا ندورو هنا مقاصدين. تضرب لي جا العام ضرب حديده جيت عن قال يا قس طارق انا تاع التوارك انا الروج. والله لا مشيتي برا لا مشيتي جي قلت قلز ليا. نزقلو بالله داكشي اللي بغيتو راني قديتو انا. مالو درا كيبري هو اللي مقاد لي الضربة. نتمنى خوتي تفهموا ال message. انا كنشوف شي ناس كيبغيو يأذيوك في صحتك وانت مصرف فيهم غير الخير، والضربه كتجيك غير من الناس القراب ليك. نوصيك ما تبقى تاكل مع حتى شي واحد كتشك فيه، ودير احتياطات ديالك. والله يدير لك شي تاويل ديال الخير.